يا بنت، يا بنت بتعملي ايه يا بنت؟ ان شاء الله تخيبي. قومي يا بنت استحمي يا بنت، النهارده الوقفه يا بنت، يلا عشان ابوكي قال لي حمي البنت ونظفيها عشان نروح نصلي صلاه العيد سوا. يلا يا معفنه يا جربانه، يلا ما بتستحميش غير من السنه للسنه. حمى ايه يما؟ انا هنمسح تحت باطي بحته خرجه ونشط في وشي يا دوبك، بس انا مش مستحميه، ما تجيبي لي سيره الحمى يما. قومي يا بنت الكلب يا معفنه استحمي، قومي يا بنت خرجت ايه يا بنت؟ قومي يا بنت. حاضر يما هنروح نستحمى، حاضر من عيني. قال استحمي، قال استحمى، انا ما بحبش الحمى، انا كبير نغسل شعري بس، وانا بتاعت حمى، وناخد حبه قواوي من دول كده نحطهم على فرد شراب قديمه ولا حاجه، نمسح بعض طباطي عشان ريحه العرق. الفسح والواحد بيستحمى يعقم الدنيا كده ويبقى ريحته عسل. ياه ريحة الفسح يبقى صابون بالخرا كده عسل. أحلى حاجة في ليلة العيد ديت إن رجلي هنغسلها، بقالها سنة ما اتغسلتش. ريحتها نضن. مش هتنضف، أنا عارفة مش هتنضف. تنظيف شعري بقى وخلاص. الاستشوار ده اهم حاجه، بيخلي الشعر زي الزبده، زي المخ بتاع الفرخه كده. ودلوقتي بقى هنحط ايه؟ شويه كحل. مش شويه كحل ولا حاجه، حبه كحل يكونوا ياما. تحط كحل على قد ما تقدروا تحطه وتحطه. ده انا بنشوفهم يا ولاد بياخدوا فتحه العين دي يودوها لحد فين؟ لحد اخر الدنيا، البرية وجعت. معلش اصل البرية ضاعت، دورنا على البرية ما خلاص، اصل احنا ايه؟ رمضان كده يعتبر مروح، العفاريت بقى اتطلقت. اما العفاريت تنطلق كده لازم ايه؟ تضيع الاقلام وتضيع المكياجات. اهو هنكمل زي ما كنا بنقول الاول، اهو هتحطي كحل كده لحد ما تخلي عينيكي زي عين الديناصور. وتجيب الايه؟ البتاع ده اهي كده ميليها كده اهو لحد هنا عشان عينك تبقى زي عينين الصقر مفنجله. اللي هيشوفك هيقول يا سلام، ما شفناش اجمل من كده ولا ارق من كده. انا فيش ولا اصلا فيش ولا. الحواجب بقى كل الناس عماله تحط حواجب، حواجب سودي. دلوقتي الموضه الحواجب الزرقاء اهي. لازم الالوان، لو ايام عاديه نقولوا ماشي، انما ده عيد، انا بالزرقاء انا بالحمراء، حواجب صفراء خضراء، لازم تحطوا كل حاجه كده اهو. المناخير بقى لو المناخير كبيره كده ايه ومطنبشه زي البطاطسايه كده، تعملي فيها حكايه حلوه بقى ويقولوا عليه. تاخدي ايه حرف الالف كده وتاخدي حرف الالف تاني كده اهو كده، تقومي تصغريها وتصوري الحته دي كده كده، مناخيرك هتبقى قد النبجه قد السمسمان اهو، ولا حد يقول لك يا ماما مناخير كبيره ولا اي حاجه اهو. دي البلاشر بقى، غالب الطوب دي يا اولاد البلاشر اهو، بتاخدوا منه كده اهو تحكوا فيه كده
يديكم اللون اللي انتوا عايزينه. يخلي لونكم عسل ورد كده. بلاشر ده ولا مش بلاشر؟ وتعملي كده عشان جوزتك تبقى ناصعة العين حمار. شايفين؟ ودي قلم كحل ابيض، يقول لك لازم قال ايه تحط الابيض تحت عينيك كده. طب ما نسيبه عينينا بالقماص اللي فيها احلى، بدل ما نحطه ابيض مش ابيض. يقول لك عينيك توسع وتبقى زي عينين الجاموسي. وتحطه في الحته دي حبه قماص كده. ايه تاني يا ولاد؟ دي بقى مش مظل عرق، هو مظل عرق لكن احنا بنستخدموه في ايه؟ في تثبيت المكياج. مش في بخاخه كده بيبخوا منه، يقول لك عشان تثبت المكياج اهو دي، يثبت المكياج ما يخليهوش يطلع ابدا. هو دي الشفايف بقى، اهم حاجه الشفايف يا ولاد في العيد، لازم تحددوا الشفايف على المقاس اللي انتوا عايزينه. انا بقى هنحدد شفايفي على المقاس اللي يليق لي والمقاس اللي انا بنحبه كده. ده التحديد بتاعي. كل ما تكبري شفايفك كل ما العيد يبقى احلى واحلى. في ايه تاني؟ الضوافر. الضوافر يا ولاد اهم حاجه، اهم حاجه ضوافرنا، اهم حاجه الضوافر. هنوريكم انا الضوافر، كل ما تكبري في ضوافر كل ما يقولوا يا صلاه دي بنت زواج، ملهمش دعوه بقى وانت بتغسلي طيبه قلبك ضوافرك محشيه خاره مش محشيه، ملهمش دعوه. تعملي كده اهو كده، تكمشوا وتشمموا اهو زي ما وريتكم قبل كده اهو. يا صلاه النبي، انا اول مره تزدف كده ونبقى في عيد حلوه بالشكل دي. الظهر عليا مكتره فعلا ومظبطه الدنيا، طول عمري نيجي في العيد يبقى شكلي وحش. يا صلاه النبي اهدي الحبل دي، شوف الشعر سايح زي الزبده الظهر. يا حلاوتك يا بنتي يا حلاوتك، ده انت هتغلبي كل الناس اللي رايحه تصلي في صلاه العيد وتتفسح في العيد. عايزه قنبلتين بس كده نعلقهم في شعري وهنبقى ورده مفتحه. يا ورده مكانها في البستان، فسي كمان وكمان. يا سلام. ايه رايك ياما؟ خلي بالك مكلفه، ما خليتش حاجه عندي لو حطيتها. الله ينور عليك، انت كده زي القمر، برافو عليك. اخي ربايه وسخه. قوم يلا يا راجل خد البيت، صلاة العيد اشتغلت اهي، قوم يلا. عليا الطلاق ما انا اخدتها، ده منظر دي والله ما انا اخدتها، ده انا اخدها جا. في ايه يا راجل؟ عايز تكسر بخاطر البيت في يوم زي دي؟ جات تكسر رقبتك يا مارا انت وهي. احنا يوم عيد يا راجل اختشي على دمك، والبنت لسه صغيره تحط اللي هي عايزاه. يعني مش هياخدني ياما، مش هياخدني؟ يا بنت ما تعمليش في نفسك كده يا بنت. سيب المكياج يا بنت ما تلخبطيهوش، هتوديها ولا لا؟ البنت اتجنت خالص، طلعت عن شعورها، انهارك اسود. عليا الطلاق منك ما انا اخدها، ده انا راجل جوي وكلمتي لازم تمشي. مش هتوديها؟ مش اخدها يعني مش اخدها، بنقول لك اهو. طيب